خايفين، كنا باركين بالصالون، يعني كنا عم نبكي يعني. شفنا الجثث، شفنا الدم يعني. وصلنا قالوا بدنا نروح على البلن، يعني كثير بلن عم بيغرقوا، يعني كله صاروا يعيطوا صاروا هذا. مشينا كمان، مشينا كثير، كنا جوعانين، في جوعانين يعني. نمنا كمان بالبرية. كثير بحلم بيك، بتذكر ببكي ببكي. أنا كمان كل ليل يعني كنت أبكي، يعني مخدتي تكون كلها مية. عم بزعل ليش هيك حياة صعبة.